السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الكرام، أحببت أن أنبهكم على شيء مهم متعلق بالتجارة عموما وبطريقة التعامل مع الناس. إخواني الكرام، الملاحظ لا سيما في بلادنا الجزائر، يعني حتى نتكلم بلغة واضحة مع إخواني من عامة الناس، يعني نشوف هذا الجفاء لما تدخل على المحلات. بمعنى لما تدخل على المحل تشوف الرجل التاجر عابس الوجه، يعني كأنه أحيانا تشوفه ربما كان يضحك من قبل، ولما تدخل عنده تروح هذيك الضحكة، فما تحسش هذيك الراحة وهذيك الطمأنينة. حتى وتكون حاب تشري تحدثك نفسك في تلك اللحظة أنك تخرج. وهذه ظاهرة الآن، بمعنى لما نقول ظاهرة يعني شيء ظاهرة في المجتمع وتفشى، موش واحد ولا اثنين ولا ثلاثة. الأصل في معاملات إخواننا التجار هي هذه الطريقة السيئة. يا أخي التاجر لازم تعرف شيء، أن الأخلاق الحسنة تحمد في كل الميادين، تحمد في البيت وفي الشارع وفي حيك ومع جيرانك، وكذلك في المحل. قول النبي صلى الله عليه وسلم: وخالق الناس بخلق حسن. انت راك مطالب باش تطبق هذا الحديث وتؤجر على ذلك. تخيل يا أخي وانت تبيع للناس وتبيع المشتري تاعك، لما يدخل انت راح تستفيد إن شاء الله من ماله ومن الفائدة التي ستجنيها من هذه المعاملة، وكذلك ستؤجر على هذه الابتسامة وهذا الترحاب وكذا. فللأسف الشيطان حريص على صدكم وصدنا جميعا على مثل هذه المسالك، مسالك الخير والأجر والثواب. فتخسر حتى في تجارتك، والناس تمشي عليك الهضرة أنك أنت ما ثقيل وما تعرفش تتكلم وكذا. شفنا الناس يتعاملوا مع المشترية معاملة عجيبة جدا، يعني يقول لك على بالي هذا ما يشري ما والو. ولا سيما هذاك المثال هذاك اللي يقول لك الشاري عينه حمراء. يا أخي الأمر ليس إليك. كم من واحد يدخل يصمت عليك وما يشريش، لكن يعاود يرجع ويشري ما لم يكن في حسبانك، ويكفي أنه حتى ما يشريش يدي عليك نظرة حسنة ويتكلم، يعني يدير لك إشهار مجاني. فعمره التاجر ما عامل الناس التاجر الحقيقي. وأنا نذكر فائدة على سبيل المثال، وهذا عيب فينا لازم نذكره لا سيما في الجزائر حتى نصحح هذا الخطأ. محمد الميلي رحمه الله، ابن الشيخ العلامة مبارك الميلي، واحد من عظماء البلاد، ونسيب كذلك العربي تبسي رحمه الله كان نسيبه. محمد الميلي خذا بنت العربي تبسي. فمحمد الميلي رحمه الله كتب كتابا عظيما، يعني مذكرات هي في الحقيقة، سرد فيها تاريخ العمل تاعو، تاريخ وركز على الطفولة تاعو، لذلك سماها ذكريات زمن البراءة على ما أذكر. مما ذكره أنه في سنة 1945، تخيلوا إخواني 1945، لما مشى لتونس، وتحية خاصة لإخواننا في تونس، وما سأذكره هذا يعد من مناقبهم. قال ذكر شيء من أول الأشياء اللي لاحظها في تونس. تخيلوا جزائري رايح لتونس، أول شيء لاحظه قال هو ترحيب التجار في الدكاكين تاعهم بالمشترية، بالزبائن. قال ما أظرف التونسيين، يعني قال سبحان الله تعجبت، شاف الرجل دخل قال له مرحبا سيدي وكذا، قال وهذا ولم نألف هذا في الجزائر. يعني يا إخواني المصيبة قديمة، 1945 ما كانش هذه في الجزائر، وما زالت إلى حد الساعة. يعني إن شاء الله تتكاثف الجهود، وهذا ينكر على هذا وهذا يذكر هذا،
ما نقولوش صح أنت ربما تعتقد أنه هذه من شيم الإسلام ومن شيم السنة وكذا، لكن الغريب أنه هذه التجارة تاعك تتطلب منك هذه الأخلاق، وما بالك إذا احتسبتها لله رب العالمين. الآن المشتري باش يخلي عشرات أو مئات المحلات ويجي داخل عندك، يعني ما يش هكذاك برك، لازم تعرف قيمته، راهو ضيف أصلا داخل عندك، وساعفه، لعله ما عندوش دراهم، لعله راهو يحوس على الحاجة هذيك، مسكين ربما سنوات هو يلم الدراهم باش يشريها، فموش بالسهل لما يدخل يعني لأول وهلة يروح يشري ويخلصك ويجي رايح، لا، حتى وتكون حاجة رخيصة. فالراحمون يرحمهم الرحمن، والنبي صلى الله عليه وسلم قال رحم الله عبدا سمحا إذا باع سمحا إذا اشترى. السماحة هذه حتى موش قضية تساعده فقط، ترحب به وتخليه في الساعة. فالمهم يا إخواني، لازم أن نصحوا أخطائنا في هذا الباب. خاوتنا التجار، احتسبوا الأجر ورحبوا بإخوانكم وأمهاتكم وآبائكم، لا سيما كبار السن، وارحموا الصغار. الصغير لعله بعتوه ونسى وش يشري، لعله أخطاء، لعله كذا. فالمهم أهم شيء الآن كما قلنا هي الأخلاق الحسنة. لما يدخل الشاري خليه يكون مرتاح، حتى وما شراش راك تؤجر على ذلك. وأكيد إذا التزمت بهذه الآداب واحتسبت الأجر فيها، أكيد الله عز وجل سيبارك لك في تجارتك. ومن ترك شيئا لله عوضه خيرا منه. يعني تركت هذه الأخلاق السيئة وتركت هذا الجفاء. كاين بعض الناس عنده الجفاء بالفطرة، يعني وحده هكذا كما نقولوا احنا دوريجين خشين في راسه، ما يعرفش يبتسم، ما يعرفش يهضر. معليش، جاهد نفسك وترك هذه الأخلاق، وإن شاء الله عز وجل يعوضك خيرا منها. وهذا ما في الأمر، ووفقكم الله وسدد خطاكم، والسلام عليكم.